صباح النور مشاهدينا واهلا وسهلا بكم من جديد. موضوعنا الان الموضوع الطبي وعن السعال، حيث يعرف السعال بانه رده فعل طبيعيه للجسم للتخلص من المواد التي تهيج الممرات الهوائيه، مما يجعله احد الوسائل المهمه للدفاع عن الجسم، إلى أنه قد يكون مستمرا لفترات طويلة دون أسباب واضحة ويشكل إزعاجا للمريض. فما هي أسباب السعال المزمن وعلاجاته؟ الإجابة تأتينا مباشرة من عمان مع دكتورة ميساء منصور، الاختصاصية في الأمراض الصدرية. صباح النور دكتور. صباح الورد، اهلا وسهلا. يسعد صباحك واهلا وسهلا بحضرتك معنا. طيب، اكيد احنا لا نتحدث عن السعال الطبيعي والعادي الان، مجرد الحديث عن السعال حاسه انه انا عاوزه اسعل. نحن نتحدث عن السعال المزمن. متى يصبح السعال مزمنا؟ هل هناك انواع معينه من السعال؟ هي المده التي يستمر فيها هذا السعال؟ ما الذي يجعل من حاله السعال مزمنه؟ اولا صباح الخير وشكرا على الاستضافه. شكرا لحضورك. كما ذكرت يعتبر السعال منعكس طبيعي في جسم الانسان، وذلك للتخلص من الشوائب والجراثيم او اي اجسام غريبه تدخل المجاري التنفسيه العلويه، بل على العكس هو منعكس مهم للحياه اصلا، لان المرضى الذين لا يسعلون بسبب امراض معينه، امراض عصبيه او جلطات، في خطوره على حياتهم، لانه لا يستطيع المريض ان يحمي جهازه التنفسي ومجاري التنفسيه العلوية. ولكن السعال الذي يستمر لفترة تزيد عن 8 أسابيع في الكبار أو 4 أسابيع في الأطفال يعتبر سعالا مزمنا، ويجب البحث في أسبابه وعلاجها. نعم. طيب دكتور، عندما نقول يستمر لمدة 8 أسابيع، هل نتحدث عن وقت معين يوميا؟ هل نتحدث عن أنه يكون السعال مستمر طول اليوم؟ يعني في ناس يوميا بس يستيقظوا من النوم أو قبل النوم أو في أوقات معينة من اليوم يصابوا بنوبات سعال مستمرة هي معهم، ولكن محصورة بأوقات معينة. هل يعتبر هذا النوع من السعال أيضا مزمن؟ السعال الجديد الذي يستمر لم يكن موجودا ويصيب المريض بسعال استمر فوق 8 أسابيع صار اسمه مزمن، سواء مرة باليوم، مرتين باليوم، طول اليوم، أي شيء فيه سعال فوق 8 أسابيع صار اسمه مزمن، وصار له أسباب مختلفة عن السعال اللي بيجي بأول 4 أسابيع. فمثلا السعال الناتج عن التهابات المجاري التنفسية العلوية الفيروسية مثل الرشح والإنفلونزا والتهاب القصبات الهوائية كله بيستمر من أسبوع لأسبوعين إن كثرت يعني، وبعدين بيروح. أما إذا استمر لفترة أطول من ذلك فبصير اسمه مزمن، ولازم المريض ينشاف من قبل أخصائي حتى يقيم حالته ويعرف الأسباب. نعم. طيب دكتور، ما هي الأسباب التي قد تؤدي إلى الإصابة بالسعال المزمن؟ أهم الأسباب اللي بتخلي المريض يسعل مدة طويلة والأكثر شيوعا في عالمنا يعني الأسباب المتعلقة بالحساسية وأمراض الربو وتحسس القصبات الهوائية. هذا بيجي على شكل هجمات زي ما حكيتي، ممكن تيجي مهيجات معينة تخلي المريض يسعل، مثل روائح، غبار، أتربة، بعض الحيوانات وغيرها، بتخلي المريض يصير عنده نوبة سعال، وبعدين ممكن تروح، وممكن إذا كانت شديدة تستمر. احيانا بتكون اسباب السعال من الجهاز التنفسي نفسه، واحيانا بتكون خارجه. اهم الاسباب اللي خارج الجهاز التنفسي دائما نحاول نتاكد من عدم وجودها عند المريض هي مثلا الارتداد المريئي. الارتداد المريئي بيعمل سعال جاف بيشبه كثير السعال التحسسي، وعادة بيكون المريض عنده أعراض ارتداد مثل حرقة في المعدة أو وجع، أو هو بيحس بحامض رجع على حلقه أو كذا، فبتكون عادة سعالات جافة. من الأسباب الثانية الشائعة مثلا التهاب الجيوب التحسسي، الجيوب الأنفية والأنف والحلق، ومتلازمة التهاب الحلق المزمنة upper airway cuff syndrome. هاي الأسباب خارج الرئتين والجهاز التنفسي ممكن تعمل سعال مزمن، وأحيانا بيصير علاجات فترة طويلة وبيكون المريض مش معروف سببه الحقيقي للسعال، بس نعالج الارتداد أو الجيوب بتروح السعلة.
بالجهاز التنفسي بعد الربو في عندك امراض الناتجه عن التدخين زي انسداد القصبات الهوائيه. وبعدين بيجي الامراض الاخرى اللي هي اقل شيوعا مثل الاورام لا سمح الله، التليف الرئوي، او مثلا توسع القصبات الهوائيه او التكيس الرئه. نعم دكتور، يعني سمعنا شكوات من عدد من الأشخاص الذين أصيبوا سابقا بكورونا أنه بعد تشافيهم استمرت لديهم نوبات السعال. هل هي أيضا تعتبر ضمن هذه النوبات المزمنة التي نتحدث عنها؟ طبعا هناك ما يسمى بالسعال ما بعد الالتهاب أو بوست فايرال كف. هذا عادة بيصير في كل أنواع الالتهابات الجهاز التنفسي العلوي، خاصة في المرضى الذين يتوفر لديهم ما يسمى بالقابلية للتحسس. إذا أصيبوا بأي التهاب بسيط، عادة الناس العاديين بيطيبوا خلال 3-4 أيام بعد الإنفلونزا مثلا. هذول الناس اللي عندهم حساسية ممكن يضلوا يسعلوا أسبوعين و3 و4. ونفس الشيء بالنسبة للكورونا. لاحظنا إنه الكورونا أحيانا كثير بعد ما يطيب المريض بشكل عام ويروح البيت وترجع أموره مستقرة، ممكن يضل يسعل من 6 إلى 8 أسابيع بعد الإصابة. وهذا أيضا نوع من التحسس أو التهيج في المجاري التنفسية اللي سببها الالتهاب الفيروس. نعم. طيب دكتور، اعتدنا على أن بعد كل نوبة سعال تزعجنا نتوجه إلى الصيدلية ونحصل على أدوية السعال المختلفة والتي تباع بدون وصفات طبية. هي تعالج الأعراض، ربما تهدئ الأعراض ولكن لا تعالج المسببات. هل هي ناجعة؟ هل تنصحين بها؟ يعني كما ذكرتي في سؤالك بالضبط، السعال هو عرض وليس مرض، وبالتالي لازم نعالج السبب اللي بيخلي المريض يكح عشان تروح الكحة، مش انه نعطي مثبطات كحة بدون ما نعرف ايش اللي عم بنعالجه. يعني اذا كان المريض عنده ربو بدنا نعالج الربو، اذا كان المشكلة التهاب بدنا نعالج الالتهاب، اذا كانت مشكلة تليف بدنا نعالج التليف. ما في شيء اسمه نعطي علاج للسعلة او الكحة بدون ما نكون عارفين شو سببها، لانه ما رح يستفيد. بشكل عام من المعروف علميا انه ادويه السعله اللي هي الشراب تبع الكحه، الكف سيربس، مش كثير فعاله في الكبار، ولذلك احنا يعني كدكاتره صدريه قليل ما نكتبها الا في حالات نادره يعني. والمقشعات اصلا لا تعطى لكل حدا بكح، لان على العكس ممكن تزيد الكحه لانها هي يعني مقشعه فهي بتطلع البلغم. وبالتالي النصيحه للمريض انه اذا السعله استمرت لفتره طويله لازم نعالج سبب السعلة، ومش بس إنه نعطي أشياء تثبط السعال. نعم، ولاتباع هذه النصيحة يجب أن نوعي أيضا كل من يعاني من هذه الحالة بتبعات إهماله لها. في حالة إهمال السعال المزمن، إلى ماذا قد يؤدي ذلك، خاصة إذا كان السعل مؤشر لشيء آخر أكثر خطورة؟ ممتاز، هذا السؤال كثير مهم. متى تكون السعلة مخيفة أو ألارم، يعني في شيء منبه للمريض أو الطبيب على حد سواء عليه أن يقوم بإجراء المزيد من الفحوصات وال يعني البحث عن السبب بشدة. إذا كان السعال مش بس بلغم بيطلع مع المريض، إذا صار في دم مع البلغم، هاي من العلامات اللي المنبهة إنه في قد يكون عوامل خطورة في الموضوع، خاصة إذا كان الدم عم يطلع لحاله بدون بلغم، لأنه أحيانا الالتهابات العادية بتطلع شوية دم بس بتكون على شكل مسحات. لكن إذا كان عم يطلع دم لحاله مع السعال قد نحتاج لإجراء صور طبقية ملونة، نشوف شرايين الرئة، أحيانا بيكون علامة من علامات الجلطات الرئوية، أحيانا سببه الأورام، أحيانا مثلا مرض السل أو التدرن الرئوي. إذا كان المريض يعاني مع السعال ضيق تنفس شديد أو آلام في الصدر، أيضا يجب إجراء صور شعاعية عشان هاي كمان تعتبر من العلامات المنبهة للخطورة. إذا المريض كمان تعبان بشكل عام، عنده فقدان شهية وفقدان وزن، تعرق شديد خاصة أثناء الليل، تعب عام وإرهاق، هاي كلها من العلامات ذات الخطورة العالية، وعندها يجب على المريض فعلا التوجه للطبيب، لأنه الشغلة صارت فيها يعني نوع من الخطورة ولازم نعرف سببها. إذن الموضوع جدا مهم ويجب التعامل معه بكل جدية. طيب دكتور، خلينا نستفيد من وجودك معنا لتعطينا بعض النصائح ربما للوقاية من السعلة العادية الطبيعية، والتي أصبحت ربما هي جزء من يومياتنا. نحن موجودين في الكثير من المحفزات حولنا
لاستمرار السعال، التلوث، النزلات الموسمية، الأمراض الموسمية، الأمراض المزمنة، الكثير من محفزات السعلة. من خلال ممارساتنا اليومية، من خلال خياراتنا، ما هي النصائح التي تعطينا لها للتخفيف أو ربما القضاء إن أمكن على هذه السعلة؟ مثل ما حكينا في البداية، أحيانا السعلة بتكون مفيدة حتى تخلصنا من الشوائب والأجسام الغريبة اللي ممكن تدخل على الجهاز التنفسي. يعني على العكس مثلا في الأطفال وكذا، إذا الولد بلع شيء بالغلط أو دخلت شيء على المجرى التنفسي، لازم يسعل أو يكح حتى يطلعها، فهذا كثير مهم. ولكن إذا كان المقصود السعلة التحسسية اللي بتضايقنا واللي بتخلينا مش عارفين نمارس نشاطنا اليومي، طبعا المريض اللي بيعرف حاله انه بيتحسس، او حتى لو ما كان عنده سابق تحسس، في الاجواء المغبره مثلا عندنا بعمان الشهر الماضي كان عندنا نوبات ما يسمى بالمواسم الخماسينيه، الجو بيصير كله تراب، كله غبره، بيفوت الغبره على البيت. طبعا اهم شيء الوقايه، يعني بهيك اجواء المريض اللي بيعاني من سعال او اللي ممكن يسعل بسبب تحسس بفضل ما يطلع الا للضروره، ممكن يلبس كمامه اذا لازم يطلع. دائما تنظيف البيت وخاصه من الغبار والاتربه. احيانا الحيوانات الاليفه داخل المنزل بتكون هي السبب، تلوث البيئه، يعني هي كلها اسباب موجبه للسعال، ويمكن احيانا الوقايه منها قدر الامكان طبعا. نعم، يعني دكتور تعلمنا منك شيء جدا مهم، أنه السعلة ليست مشكلة يجب أن نتأفف منها، بالعكس هي نعمة وربما ميكانيزم للجسم للتخلص من الشوائب ومن الأشياء التي نتعرض لها. وفعليا كما ذكرتي حضرتك أنه الناس اللي عندهم مشاكل وظيفية تمنعهم من السعال حياتهم معرضة لخطورات أكبر. شكرا جزيلا لوجودك معنا دكتور ميساء منصور، الاختصاصية في الأمراض الصدرية، كنت معنا من عمان. العفو، أهلا وسهلا. نهارك سعيد.